ولدك ولا بنتك مجهد في هذا وضعيف في هذا. اجي نوريك كيفاش تحولي هذا التليفون الى وسيلة تعليميه، كيفاش تقدري تدخلي ليه ال maths والفرونسي والعربية واللغات كاملين وتعلميه الانشاء اولا la production écrite، la bête noire ديال الوالدين. اول حاجة هاد التليفون شد مسطارتك، حسب الطول حسب العرض، اش من شكل، دير المحيط ديالو، دير المساحة ديالو، عبرو شحال فيه ديال الغرامات، حولها لكيلوغرام، حولها لوحدات الاخرين، بدعي شوية وخرجي ليه تمارين في هذا التليفون. نجيو دابا اللغات. اللغة العربية غادي يكتب لك message ماشي بالدارجة وانما باستعمال اللغة العربية، فرنسيه، l'anglais و ainsi de suite. وباش يطلق فمه في اللغة نفس الشيء يستعمل فيه هاد اللغات بشكل مرتب. نجيو دابا الحفاظه، قاهرة العباد. الحفاظه اشنو ندير؟ يسجل audio بالصوت ديالو الدرس ديال اجتماعية التربية الاسلامية او اي حاجة. هذاك ال audio خاصو يبقى يتصنت ليه يتصنت ليه، يكرر العملية يكرر العملية باش تجي الحفاظه سهلة، حيت بزاف كيقول لي ما كيبغوش ولادنا يحفظوا، ما كتبغيش تدخل لهم الحفاظه. هذه الطريقة هي اللي غادي تدخل الحفاظه لولادكم. ونجيو دابا للانشاء او l'expression écrite. طلب منه كل نهار في اوقات الفراغ انه يصور 3 4 5 صور او داكشي اللي بغاو، وهذوك الصور هو اللي غيبدا يدير لهم عملية الوصف باش يكتب الانشاء ديالو باللغة اللي اختاريتو. هكا غتلقاه هو مستعمل التليفون فرحان، وغتدخل ليه القراية بلا لا يطريه ليه. غادي يستعمل التليفون اللي عزيز عليه، غتلاهيه على مواقع التواصل الاجتماعي وعلى اللعب، وغادي يستعملوه في حاجة مفيدة، و surtout غادي يتعلم بواحد الطريقة عملية ملموسة، ما غاديش يبقى يقرا غير في السماء وما فاهمش.